نتكرم بتوجيه الدعوة إلى الأخ الفاضل الأخ امتياز، فليتفضل مشكورا وليقدم أمامنا ما عنده من مقالات. إنه أيضا قد شارك في دورات المعهد، فالله تبارك وتعالى وفقه للخدمة، فإنه هو أيضا من أعضاء المعهد لفرع النيبال. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل المدارس منابر وجعل المجالس مكاتب وأجرى فيها نور العلم سواقي ومناهل، والصلاة والسلام على النبي المبين الذي علم الجاهل وهدى الضال ورب الأجيال على الحق والدلائل. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرني الله أن أتقدم باسمي. أنا امتياز، أنا طالب في الجامعة مظاهر علوم وقف سانفو، وكنت شاركت في هذه الدورة الأولى، وأيضا كنت شاركت في الدورة التاسعة الواقعة في الجامعة إنشاد العلوم الكلكوة. الحمد لله لهذه الدورة فوائد جيدة، لكن اليوم سأتحدث عن موضوع هام. أول من خدم هذه اللغة العربية، وما هو دور المدارس الإسلامية في نشر اللغة العربية وتطورها. إن هذه اللغة لغة عظيمة، لغة القرآن، لغة نبينا صلى الله عليه وسلم، لغة القرآن، وهكذا لغة عظيمة. لكن هذه اللغة لم تصل إلينا بسهولة، بل هذه اللغة وصلت إلينا بجهود مكثفة، بجهود عظيمة ومسائل كثيرة. إنما اتسعت الفتوحات الإسلامية، دخل كثير من الناس، كثير من العجم في دار الإسلام، وظهر لحن وغلط في كلام الناس، حتى في قراءة كتاب الله تعالى. في ذلك الوقت العلماء الصحابة والتابعون رضوان الله تعالى عليهم شعروا بضرورة تثبيت هذه اللغة ووضع قواعدها. ومن أول الذين بذلوا الجهود المكثفة في ضبط هذه اللغة العربية أبو الأسود الدولي، هو رائد النحو. لما رأى الناس يغلطون ويلحنون في اللغة العربية وفي الكلام ويغلطون في قراءة كتاب الله تبارك وتعالى، هو بين أمام سيدنا علي بن طالب رضي الله تعالى عنه هذه الواقعة، أن الناس يغلطون في قراءة كتاب الله تبارك وتعالى. وأيضا استأذن من الإمام سيدنا علي رضي الله عنه بأن يضع أسس القواعد، أسس لهذه اللغة العربية. أمره سيدنا علي رضي الله عنه بأن ينحو نحوه. هذا هو الشخص الذي أولا وضع أسس الإعراب، مثلا الفتحة والضمة والكسرة.
لضبط آخر الكلمات. وبعد ذلك الخليل بن أحمد الفراهيدي هو رائد الصرف والمعاجم، وكان خط عمله في علم الأروز والقوافي والمعاجم والصرف أيضا. وبعد ذلك جاء إمام النحو سيبويه اسمه الأصلي الحسن بن عمرو بن سيبويه، وينتسب إلى جده ويقال له سيبويه، لكن كان خط عمله متخصصا في تتميم وتنظيم علم النحو والإعراب في علم النحو واللغة العربية. وبعد ذلك العلماء المتبعون قاموا بخدمة عربية، وهكذا المدارس الإسلامية أيضا خدمت على اللغة العربية. ومنها هنا أنا أقدم ما هو دور المدارس الإسلامية في نشر اللغة العربية. أنتم تعلمون أيها الحفل الكريم أن اللغة لغة عربية، لكن ليست مجرد لغة يتكلم بها، بل هي أم اللغات، وهكذا حامل الشريعة المطهرة. ولقد قامت المدارس الإسلامية دورا حيويا حاسما في حفظ اللغة العربية وتطويرها ونشرها في كل أرجاء العالم الإسلامي. ولولا المدارس لما بقيت العربية على يومنا هذا بهذه الصورة المتكاملة المتنظمة. وهكذا الأهم نلقي الضوء على دور المدارس الإسلامية الأهم تدريس كتاب الله تبارك وتعالى، لأن القرآن نزل باللغة العربية، وهكذا تلاوته وحفظه وهكذا وتدبره يفرض على الطلاب تعلم هذه اللغة. وهكذا الدرس النظامي باللغة العربية، حينما الطالب يتلو القرآن الكريم وبعد ذلك يتعلم علم النحو والصرف، وهكذا ينتقل إلى علم الأدب والبلاغة والفصاحة لفهم جماليات هذه اللغة. لكن هذا المنهج الإسلامي الدرسي مفيد جدا في إخراج جيل من العلماء والأدباء المتقنين. أكتفي بهذه الكلمات.